Hi, Walla. How are you today? I'm good. How are you, Patricia? Good. Today, we're going to talk about a topic that is coming up for a lot of people, and we just want to address it. It has a lot to do with old traditions, marriages, patterns of relationship that people have been locked into for a really, really long time. اوكي، اهلا وسهلا باتريشا. ويلكم باتريشا. اليوم احنا حنتكلم معاكم على موضوع جاي لكثير من الناس في العالم المادي وحيواجهوه قريبا، سواء هذه السنة او السنة القادمة، واحنا حابين انه احنا نركز على مساعدة الناس في هذا الموضوع وكيف هم يبدأوا انهم يتعاملوا مع هذا الموضوع. طبعا الموضوع حيكون مركز على الطرق التقليدية في الزواج والناس اللي كانوا متزوجين لفترات طويلة بالطرق التقليدية في الزواج. Yes. So many times what I find is that this very topic can bring up some fears for people, and yet when we engage the light body, not only doing that helps to diminish the fears, but it starts to shift things in a proper direction. برضو إحنا لما نتكلم على هذه المواضيع، لأنه ممكن في ناس كتير حتبدأ تواجه قرار الانفصال من الأبعاد القديمة والطرق القديمة في الارتباط، ففي كتير ناس تواجه المخاوف. وإحنا بإذن الله حنبدأ نتكلم في الأمسيات القادمة عن إنه إحنا كيف نستخدم جسد النور ونمتزج بجسد النور، ونبدأ يعني من مستوى جسد النور نتعامل مع هذه المواضيع. So what are some of the things? It could be anything from hesitating, thinking maybe you're making a mistake and wondering, is this really what God has intended for you to go in that direction? طيب إيش بعض المخاوف اللي تبدأ مع الناس؟ اللي هو التشكك، أو إذا أنا مثلا بسوي غلطة أو بعمل غلطة في حياتي، أو إذا هو هذا الشيء اللي فعلا ربنا مقدر لي هو أو لا. Yes. After all, we're talking about breaking contracts that have been in place, sometimes for lifetimes, a really long time with contracts, but if we don't break old things, we can't restructure something new. طيب كمان حنبدأ نتكلم عندنا في الأمسيات عن العقود، وكيف إنه إحنا نبدأ ننهي العقود القديمة بالذات. أحيانا بعض العقود تستمر معنا لعدة حيوات، وإذا ما أزلنا هذه العقود أو عرفنا كيف إنه إحنا ننهيها ما حنقدر نكون الحياة الجديدة. So Patricia, sometimes people think that contracts are just only with people. Yeah. There is also a contract with places and with many other patterns as well. Yeah, right? Organizations, it could be work, it could be like a military style organization where someone has given their loyalty to that, but they're really putting their heart and soul into it, and now it has to come back to envelop the two people who are here to be in love. طيب احنا كمان لما نتكلم عن العقود، في كثير ناس تعتقد انه العقود فقط بين الشخصين. العقود قد تتضمن الأمكنة، قد تتضمن المؤسسات، قد تتضمن الوظائف او المهن. في ناس مثلا كمان ممكن يكونوا يعني عندهم عقود للجيش مثلا. وكل هذه الاماكن او الاشياء اللي انا قلتها ممكن انه احنا نكون حطينا فيها قلبنا وروحنا. ومن ضمن عمليات الاسترجاع اللي بتحدث في تجارب التوأمة تفكيك العقود من جميع هذه الخطوط أو من جميع هذه الأمكنة، بحيث إنه يرجع الحب، والحب يكون هالة التوأمين. Yes. When I went through it, I realized logically that I was closing a lot of doors behind me. But one of the things that I didn't realize, because I was a little bit afraid and sometimes a lot afraid, is that you actually have the ability through your light body to create a new relationship with the things that you do want in your life. طبعا أنا وباتريشا إحنا قفلنا ورانا كثير من الأبواب. ممكن إحنا الاثنين مرينا بكثير من المخاوف، أو حتى كنا خايفين شوية أو كنا خايفين يعني لحد عظامنا.
لكن وإحنا بنقفل هذه الأبواب أدركنا واستوعبنا إنه إحنا كمان نقدر نكون ارتباطات لكل الأشياء اللي إحنا فعلا نحبها، بحيث إنها تكون موجودة من مستوى الروح في حياتنا الجديدة. So yeah, we're closing doors to 3D. Some of those doors might feel like they are family doors, the doors of tradition, the doors that will they stay closed? Is it really safe? And the answer is yes. طيب إحنا حنبدأ يعني كمان نقفل أبواب في المراحل القادمة لمثلا العلاقة مع العائلة في المستويات القديمة، للتقاليد، للأعراف، وممكن حتى حنواجه أسئلة إنه هل فعلا هذه ستبقى مقفلة تماما، وهل إقفالها آمن بالنسبة لنا أو لا؟ والجواب طبعا هو نعم. So what about other issues actually with people in your lives? How do you deal with things without engaging in arguments? Because this can make people hesitate or really be afraid, because it might feel that fear wells up, and when you're suddenly realizing God wants me to change something, but I really don't want to incite other people. I need those people to be a part of my support system. How can I do this? طبعا برضو واحدة من الأشياء اللي يواجهها الناس في الانفصال وإطلاق العوالم القديمة إنه إحنا كيف نعمل هذه الأشياء من غير مشاكل، من غير صراعات، من غير تشكك، من غير إنه مثلا كمان الناس اللي حواليني يكونوا خايفين وأحس إنه أنا فعلا ربنا يبغاني أعمل ده الشيء، بس كمان في نفس الوقت أبغى كل الناس اللي حواليني أو الناس اللي متواجدين في الحدث إنهم هم يكونوا كفريق مساعد. كيف ممكن إحنا نعمل هذه الأشياء كلها من خلال جسد النور؟ طيب وحنتعلم في الويبينارات كيف إنه إحنا نفعل جسد النور وترددات الروح عندنا. Yes. One of the things that actually I think helped me, but also took a little bit for me to realize, is that I kept saying to myself with my karmic spouse, I can't make you love me if you don't. And sometimes we can feel that. We can feel that there's no passion left. We're just going through the motions. We're doing things from a sense of obligation or honor or duty. And yet, for those of us who wake up to passionate love again, it's different. And so I had to acknowledge that no matter what I did, I wasn't going to glue myself back together. There was no love. But God showed me that the door was opening so that I could exit. أوكي. طيب باتريشا بتتحدث هي شوية عن تجربتها لما هي مرت مع الشريك الكارمي. أدركت في مرحلة من المراحل إنه هي ما تقدر تخلي زوجها يحبها أو طليقها يحبها، وما كان في بينهم الشغف أو الحب، وبدأت الحياة تكون مملة رتيبة فيها الواجبات أكثر من الشغف أو الحب، أو مثلا بنكون موجودين مع بعض عشان مثلا الشرف أو الالتزام أو الواجبات، طيب بدلا من الشغف والحب. فلما نحن نستيقظ كالتوائم لحقيقة الحب وحقيقة الشغف، سندرك إنه إحنا ما نقدر إنه إحنا نرجع نلصق نفسنا مرة تانية في هذه العقود أو مع هؤلاء الأشخاص أو في هذه الحياة. وهي شخصيا كانت حاسة إنه ربنا بيقول لها إنه الباب مفتوح وإنه أنت لازم تخرجي. Yes. So in this manner, when you start to feel the door opening, that paves the way for not having to argue or fight for the principles that you need to do for your life. It starts to smooth things, and yet it involves engaging your light body and your new chakras.
طيب احنا لما حنبدأ نشوف الأبواب مفتوحة طبعا ممكن إنه احنا نبدأ يعني في خلال الويبينارات حتتعلموا معنا إنه احنا كيف نستخدم الشكرات الجديدة اللي موجودة عندنا في الجسم، جسد النور، وإنه احنا كيف نخرج من الأبواب هذه أو من الباب المفتوح من غير ما يكون في صراع أو يكون في جدال. بالعكس، تكون جميع الأطراف راضية ومتقبلة وتشعر إنه هو هذا الأفضل للجميع، ويبدأ كل واحد كمان يسلم إلى طريقه، طريق الحب وإلى ذاته العليا. Yes. You sometimes might ask yourself, am I a good woman if I'm even thinking about this? Or am I a good man if I'm even thinking about this? But the answer is because love comes to you, you're the love. Right there, you're good. And it has no bearing on what your own self-judgment is, or even if you question yourself, it's happening so that everything can get better for everyone who is concerned. طيب أحياناً كمان في ناس يوصلوا لمرحلة سواء كانوا رجال أو نساء إنه هل أنا رجل كويس أو أنا امرأة كويسة، لما حتى بوصل لمجرد التفكير في موضوع الانفصال. طبعاً اللي بيصير بدامة إنه إحنا بنشعر بالحب وبنفعل هذه الأشياء من مستوى الحب، فما في داعي إنه إحنا نطلق الأحكام على نفسنا، ما في داعي إنه إحنا نشك، لأنه الحب دائماً سيجعل، أو الشعور بالحب سيجعل الأمور تمشي في مجرى يكون الأفضل للجميع. Yes. So we should talk a little bit, Wala, about, we have run this before. It's been successful. We had people who learned tools, learned about themselves, learned how to use their divine connections, and started getting results. طبعا احنا مش اول مرة احنا بنعمل هذا الويبينار، ما شاء الله عملناه السنة اللي فاتت تقريبا بالضبط قبل سنة، وفي كثير ناس ما شاء الله حققوا نجاحات، وبعدين انطلب مرات كثير. فالناس اللي حتكون موجودة معانا حتاخد أدوات، حتتعلم كمان أكثر عن نفسها، حتتعلم عن جسد النور اللي هي بتمتزج فيه في تجربة التوأمة، وحتعرف كيف تستخدم اتصالاتها الربانية فإنها هي تتعامل مع مواضيع الانفصال. Yes. So rather than fading away, feeling like maybe there's no actions you can take, one action you can take is join us, start to learn that you can use your divine connections to have like almost like a queen-like or king-like influence on people, where you're using the force of love, where you're using love energy and not mental things or manipulations or something that you might have had to do. طيب في ناس كمان أحياناً إنه هي توصل لدرجة اليأس وتقول إنه أنا ما أقدر أعمل ولا أي حاجة. واحدة من الأشياء اللي إحنا نقدر نعملها ونتخذ خطوات إنه إحنا ننضم مثلاً لأحد ممكن يساعدنا، وإنه إحنا نكون فعلاً في طاقة الملك أو الملكة، ونستخدم الحب اللي موجود في دواخلنا في إنه إحنا نتعامل مع هذه المواضيع، نتعامل مع نفسنا، نستخدم زي ما قلنا الاتصالات الربانية، جسد النور، فإنه إحنا نحقق الحب ونحقق الحب للجميع. Yes. So we've had people start to shift their lives positively, find a new place to live. We have had sometimes where there's been an incomplete contract, someone came back to complete the contract so that people could be proper in their lives. All kinds of positive things have been reported back to us. طيب إحنا في كتير برضو ناس كتبوا لنا، في ناس انتقلوا إلى أماكن أخرى وأماكن جديدة، في ناس كانوا مثلا على عقود غير مكتملة، فتم إنه حل العقود هذه بطريقة مناسبة، وفي كتير ناس كمان كتبوا لنا يعني رسائل مرة حلوة ووصلوا لمستويات جميلة جدا وغيروا في حياتهم أشياء مرة كتير. Yes. What else can we add? Maybe just saying that like we have the link below. If you have questions, you can email me or email Patricia, right?
Yes. We're going to be having this in October. Yes. We're going to run this for several days so that we lead you through the steps that you need to take so that we're clearing traditional things away from your roots, and we're clearing hesitations, confusion away from the chakra taj. And اوكي طيب بس اضافه اخيره، حتلاقوا الروابط او اللينكات موجوده تحت. اللي عنده اسئله او حابب يستفسر اكثر ممكن يراسل باتريشا او يراسلني. احنا حنركز، حيكون عندنا تقريبا الويبينار على مده شهر. حنحاول انه احنا نركز على تطهير الاتصالات المتعلقه بالاعراف، يعني اتصالاتها الموجودة في الجسم، وكمان حنحاول إنه معاكم إنه إحنا نطهر جسد الأنا أو الجسد العقلي، بحيث إنه إحنا ما يكون عندنا الكثير من التشكك، وكيف نوصل كمان لمستوى القلب، وإنه القلب هو اللي بيبدأ يدير الدفة والروح هي اللي بتدير الدفة. Yes. Also, we do share, we laugh, we invite people to share, we invite questions. It's not a class that is, you know, very, how would you say it, like just where you listen. Okay. We like people to participate, but we don't require it. You can have your questions and check it out or email us. اوكي. طبعا احنا الويبينارات او الامسيات عندنا مش بس محاضرات، احنا نضحك فيها كثير وبنشارك بعضنا باشياء كثيره مره حلوه. الناس اللي تنضم معنا لها الاحقيه انها تجلس مستمعه او حتى تشارك. احنا نحب ان الناس كلها تشارك، لكن برضو نترك الخيار للجميع. Yes. So thanks so much. We hope to see you there soon. Okay. And أهلاً وسهلاً بالجميع. Thank you, Patricia, for this recording or for inviting me also to be part yes, of this thank you. success. Okay. Yes. Shukran. Okay. Bye now.